يا ابو طه، والله ذبحتني، والله قتلني الجوع. يابا ابو حمزة معود، ما تقول ليش خبصت. يرحم والديك، هاي من الصبح ببغداد. بس دقيقة يا اخوي، بس دقيقه، انت مو تريد اكل اللي يعجبك؟ وين وقفتني؟ وين وقفتنا؟ هسه عيان احنا هسه بزيونه، هذا تقاطع الربيعي، زين؟ هاي زيونه؟ ايه، روفانا، مطعم روفانا. وين هذا المطعم؟ درجه اولى. انت ما تدور اكل سوري ويوميا طالع خالد السوري وما ادري شنو؟ ايه. نفوت هسه على المطعم ونشوف شلون مطعم. سوري، عراقي، كل شيء عندهم؟ سوري، عراقي، كل شيء عندهم. يلا يلا. يلا. والله قتلني الجوع يا اخويا. وهنا جوع قتلني، ونزلنا انا وحجي محمد وين؟ ببغداد، اللي هي بزيونه تقاطع الربيعي. وين رحنا؟ مطعم روفانا. مطعم روفانا معروف بمدينة بغداد الحبيبه، بس شوفوا لي جمال وشوفوا لي حتى موقف خاص للسيارات موجود. مطعم روفانا اللي يقدم كل الاكلات الشعبية والسوريه والغربية والعراقيه، شو تريدون موجود بهذا المطعم. وهنا طبينا انا وحجي محمد. السلام عليكم. المطر جبناها من موصل وين؟ بغداد. بغداد. واو، اللهم صل على محمد. وجد ما احكي لكم على المكان، مو مثل ما تجون وتشوفوه انتم. شوفوا لي اناقة وشوفوا لي الجمال وشوفوا لي الترتيب. اهم شيء عندهم هو الخضار والالوان، ما شاء الله تبارك الرحمن. ما تقولي وين المدينة خاطر الله. حمزة، هنا المطعم شيء مو طبيعي. انا بعد هنا، بعد هنا. والله شوف. طلعني برا المطار باردة، معود هم طلعت المطر هذا. وهنا ما عدا القاعة الداخلية اكو قاعة خارجية، يعني أكيد حديقة ورطت هذه بك. مخبطة تعال شيء طلع. ومرتبة ترتيب كلش كلش حلو، يعني عائلي. وهنا تقدرون تطلبون كل ما تريدوه من اكلات والكافتيريا والنراقيل والشايات والاكل بانواعه. هنا تقدرون تطلبون القاعة الداخلية والقاعة الخارجية. والطابق الثاني هو هنا احلى شيء انه مشترك عوائل، واكو مكان مخصص للاطفال، وما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي هذا الجمال، شوفوا لي هاي اطلالة، هاي الطابق الثاني. ونفس الوقت عندنا شنو؟ عندنا البرندة الخارجية. يوم صباحي على هالمنظر هذا، بس دحك دحك، بس شوف لي المنظر، شوف لي المنظر، شوف لي المنظر. بس اقول لك ما شاء الله، هي زيونه؟ هاي زيونه تقاطع الربيعي. تقاطع الربيعي؟ إيه. هذا دريم سيتي قدام. اعرف، انا كم مرة جيت هنا، ما تجيبني هنا. يا غير انت ملاحقني غادي. لا حول ولا قوة الا بالله. يابا هنا الريوق اللي يخبر هاي الصبح. وهنا نزلنا اني وحجي محمد وين؟ نزلنا على القاعة الداخلية، قلت المكان كلش كلش عجبني، والمنطقة كلش كلش جميلة وحلوه، والقاعه الخارجية والبالكون والصاله الفوق تخبل، والقاعه جوا هم تخبل، بس اني اهم شيء اريد اكل. قال لي انا دا اقعد، قلت له انت اقعد، انا دا اروح للمطبخ وهسه اجي. وهنا أنا رحت للمطبخ وعينكم ما تشوف الا النور. انا اعرف ليش مثل غير مطاعم، انا جايبك على روفانا.